السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي في هذا الفيديو. إذن أصدقائي، علمت قناتنا من مصادر خاصة أن مهاجم المنتخب المغربي الأولمبي لكرة القدم أمين الوزاني تلقى اتصالات رسمية من قبل منقبي الاتحاد الجزائري لكرة القدم بفرنسا من أجل إقناعه بتغيير جنسيته من المغرب إلى الجزائر. ويلعب الاتحاد الجزائري لكرة القدم ورقة المنتخب الأول بهدف إقناع اللاعب أمين الوزاني بتمثيل الخضر عوض المغرب، وهي نفس الخطوة التي اعتمدها الاتحاد الجزائري حينما أقنع نجم الميلان إسماعيل بن ناصر باختيار تمثيل الجزائر. وتجدر الإشارة إلى أن مهاجم نادي غانغون الفرنسي أمين الوزاني لديه أصول مغربية جزائرية من أب مغربي ومن أم جزائرية، ما يمنحه صلاحية اختيار أحد المنتخبين. ولعدم تكرار القصة من جديد، تكرار قصة إسماعيل بن ناصر، فإن الجامعة الملكية المغربية تولي اهتماما كبيرا لهذا اللاعب وتضعه من بين أولوياتها حتى يتسنى له اللحاق بعرين أسود الأطلس مستقبلا، من أجل قطع الطريق على أي مسؤول من الجامعة الجزائرية كي يتربص به.